اذا ردتوا مشاوي طيبة بكربلاء وهم اهل المشاوي، تعالوا اليوم كباب حج حسين. وراح نبلش. اذا ما تشوفون هاي البسطه الكربلائيه لا تاكلون المعلاق. حج حسين واقف لكم هنا بباب المحل. علاق مال طلي طازة كل يوم بيومه. هنا الحجاج راح يداروكم بالشحم. وهاي تكة اللحم. نتحدى واحد بحي الحسين يبيع النص 4 شياش وب 6000 دينار. شوية الشحم ياخذ وجهي، تمطرها على المعلاق على التكه. هذا المعلاق. لحمنا هذا كله fresh. هذا جلال اخويا دائما تشوفوه بمطعم كباب السلام. كباب الكربلاء الاصيل. وهسه اجى دور الاسلحه، شوف شلون راح نشوي. تعال، حج حسين يقول العراقيين يحبون الكرفس، كباب بالكرفس. نسويه حسب الطلب. وهسه اجى دور كباب الفستق. احنا على ابواب رمضان، هنا كباب انواع. هذا طلب خاص بلا دهن، كباب حج حسين معروف. هذا المعلاق غرامه، هذا الشحم الناعم ويا ماعون الطماطم، طعمه ايام زمان. قبل على كباب الفستق. مدد العزيز، انت اكله ما اكل هذا الكباب اوتوماتيكيا تحس روحك مدلل. لجنة هنا متبله ومحمصه. حسين عندهم قاعدة للعوائل واكلهم كلش طيب، ضروري تزورهم. عنوانهم كربلاء، حي الحسين، مقابل مندي حضرموت.